طلبت من توني خليفة 4 مليون دولار وقالت له عمرو أديب مش أحسن مني، بالعكس أنا مشاهداتي 6 أضعاف مشاهداته. بس ردوا عليها كان صدمة. ده اللي قالته الإعلامية فجر السعيد في آخر تصريحات تلفزيونية ليها، وطبعا فجر معروفة دايما بتصريحاتها المثيرة للجدل. بس لو عايز تعرف ليه فجر طلبت كل المبلغ ده وتوني رد عليها بإيه وإيه هي تصريحاتها اللي قلبت الدنيا بيها، يبقى تابعني لآخر الفيديو وأنا هقول لك كل التفاصيل. كتير من الإعلاميين بقوا دلوقتي يثيروا الجدل بسبب تصريحاتهم، لدرجة إن كتير منهم بيتنافس مين يطلع ترند ومين اللي تصريحه هيثير الجدل أكتر من التاني، علشان يتشهروا أكتر وبرامجهم تسمع أكتر وأكتر. من ضمن الإعلاميين دول هي الإعلامية فجر السعيد، اللي دايما في كل ظهور ليها لازم تثير الجدل بتصريحاتها، وده حصل فعلا في الساعات الأخيرة لما كشفت عن موقف ليها مع الإعلامي الشهير توني خليفة، وقالت إنه عرض عليها تعمل برنامج في قناته مقابل 300 ألف دولار في السنة، ويكون 4 أيام في الأسبوع، يعني لو قسمناهم على مدار السنة تكون الحلقة ب 200 دولار. بس قبل ما ترد عليه بالموافقة أو الرفض سألته هو عمرو أديب بياخد كام؟ قال لها معرفش، بس ما تتخدعيش في الأرقام اللي بتطلع، بس هو غالبا بياخد حوالي 1.4 مليون دولار. لكنها ردت عليه وقالت له إنه بياخد 3 مليون وربع، وده الكلام اللي بيظهر في الإعلام، علشان كده أنا هاخد 4 مليون دولار لأني لازم أكون أعلى من عمرو أديب. وقالت له إن لو أنت اتكلمت في موضوع يخص الخليج وفي نفس الوقت أنا اتكلمت فيه، موضوعي أنا اللي هيجيب مشاهدات أكبر. وده حصل فعلا. جه يوم واتكلمنا عن موضوع يخص السعودية، ولما كانت الساعة 6 الصبح حطت صورة من أرقام مشاهداته وصورة مشاهداتي، وكانت 6 أضعاف مشاهدات عمرو أديب مادام الموضوع يخص الخليج، وده رغم إن عمرو أديب بيسمع له 120 مليون مصري، بس الخليجي يسمعني أنا مش يسمعه هو. طبعا توني رفض إنه يدفع كل المبلغ ده لفجر السعيد، بس بعد فترة كلمها وقال لها أنا بختار ناس جديدة في القناة، وعرض عليها من تاني إنها تشتغل معاه. فقالت له انا ممكن اظهر معاك ببلاش، بس لو هنلتزم بفلوس يبقى هو المبلغ اللي انا قلت لك عليه. بعدها توني قال لها خلاص انا اخترت الناس اللي معايا، فردت عليه وقالت له هو انا بلعب معاك؟ بس مين هي اصلا فجر السعيد؟ فجر هي اعلاميه كويتيه، لكن بسبب شطارتها ومهارتها في الكتابه دخلت الوسط الفني وبدات تنتج وتكتب سيناريوهات لمسلسلات وافلام. وعلى فكره فجر سبق واعلنت حصولها على اقامه دايمه في مصر، وده كان يوم عيد ميلادها السنه اللي فاتت، وساعتها كتبت منشور وقالت انها خدت الاقامه المصريه ودي احلى هديه جات لها في عيد ميلادها، ونزلت فيديو قالت فيه للمتابعين سويت اقامه مصريه، ونسيت اقول لكم مصر اعطوني هويه هديه عيد ميلادي واعطوني اقامه وهويه. ده غير هجومها على الفنانين واخرهم شيماء سيف، لما فجر السعيد نزلت صور ليها على الانستجرام بعد ما خست وقالت شيماء سيف كانت بتضحكني لكن دلوقتي دمها بقى تقيل وبقت بتكسر خاطري، احنا خسرنا نجمة كوميدية. ده غير انها سبق وانتقدت نجلاء فتحي لما نزلت صورة ليها بدون مكياج، وقالت لها يا ريت ما تنزليش صور ليكي تاني، خلي الناس تحافظ على صورتك الجميلة اللي في اذهانهم. ودلوقتي قول لنا اكبر مرتب خدته من شغلك كان كام؟